عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا إلى كل من لديهم تساؤل عن هل هناك من إمكانية أو طريقة للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في أسرع وقت ممكن، سنجيب على هذا التساؤل المهم الذي يشغل العديد من المهاجرين وتطرح فيها الأسئلة المختلفة. وأكيد كل من يريد منكم التقديم على معاملة طلب لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة يجب أن تتوفر فيه أولا الشروط المكتملة، وسبق لي أنني وضحت الشروط المطلوبة للم شمل الإخوة إلى أمريكا. ممكن لكم أن تعودوا إلى حلقات عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، ووضحت كذلك نقاط مهمة عن المدة التي ممكن أن تستغرقها معاملة طلب لم شمل الإخوة بالولايات المتحدة. كذلك هذا موجود في القناة، وأكدنا على المدة بالتفصيل. والمدة التي تستغرقها معاملة لم شمل الإخوة هي التي تشغل المهاجرين، أي أنها طويلة جدا، مما يجعل من أغلبية المهاجرين والمهاجرات بالولايات المتحدة يقع لهم الإحباط بسبب طول المدة وكثرة الوقت المنتظر للم شمل إخوانهم بالولايات المتحدة. إذن المهاجرون يريدون حلا نعتبره وسطا يلبي الطلب. على الأقل تتم معاملة لم شمل الإخوة في أقل من المدة المشار لها قانونيا من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والتي تبلغ 14 سنة، ممكن أنها تزيد في بعض الحالات، وهذا عائد لأسباب متعلقة بمسار الملف المقدم كمعاملة لدى دوائر الهجرة بأمريكا. إذن الحل سوف يخدم البعض منكم، أي لتسريع المعاملة، ولا يخدم البعض الآخر منكم، وسوف أوضح لكم هذا بالواضح. أكيد هناك مهاجرين منكم لديهم والدين لا زالوا على قيد الحياة. هؤلاء يحق لهم التقديم للوالدين، أو مثلا نقدم للوالد وحده أو للوالدة وحدها، هذا لا يمنع. ونؤكد يجب توفر المهاجر الذي هو مقدم أو الذي سوف يقدم للوالدين أن نجد معه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. فإن توفرت هذه الشروط مكتملة فيه فممكن أن يقدم آنذاك للوالدين، ليس هناك من مشكل، أي يقدم لهم أولا ويتفادى لم شمل الإخوة في الأول، لأنه لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة يتم في وقت وجيز ليس بالطويل، أي أن مدة لم شمل الوالدين إذا تأخرت المعاملة قد تصل إلى 2 ممكن أقل بقليل. إذن عندما نقوم بلم شمل الوالدين بخير وسلام ويصلوا إلى الولايات المتحدة، فأكيد سوف يتحصلوا على الجرين كارد كإقامة دائمة، وممكن عند استقرار الوالدين ويتحصلوا على الإقامة الدائمة كما ذكرنا، والتي تعنى بحصولهم على الجرين كارد، فممكن لهم آنذاك أن يقوموا بلم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، شرط أن نجدهم غير متزوجين. والمدة تختلف ما بين الذين لديهم فوق أو تحت من 21 سنة، الغير متزوجين ونسطر عليها بالطبع. والمدة التي ممكن أن تستغرقها أو يستغرقها لم شمل الأبناء كما ذكرنا
لن تستغرق مدة طويلة أو سنوات طويلة، بل سنوات قليلة، عكس لم شمل الإخوة. وهذا الإجراء سوف يخدم المهاجر الذي كان في طور التقديم على لم شمل إخوته. وأكيد إجراءات لم شملهم سوف تأخذ مدة أطول في حالة أن الأخ قام بلم شمل إخوته سنوات عديدة. إذن المهاجر بأمريكا لديه فرصة مهمة، يقوم بلم شمل الوالدين، ثم عندما يصل الوالدين إلى الولايات المتحدة يقومون آنذاك بلم شمل أبنائهم الذين هم يعتبروا إخوة المهاجر، وهذا سوف يسرع من معاملة لم شمل إخوتهم بطريقة قانونية محترمة عن طريق لم شمل الوالدين في المرحلة الأولى، ثم يأتي الدور على لم شمل إخوتكم عن طريق الوالدين، وهذا لصالحكم، وسوف تضربون عصفوران بحجرة واحدة. نؤكد على الإخوة الذين هم خارج الولايات المتحدة في حالة أنهم متزوجين، هذا لا ينفع ولا يمكن أن يشتغل معكم الإجراء الذي وضحته لكم عن طريق لم شملهم من طرف الوالدين. فقط نجد إخوانكم غير متزوجين، لأنه قانون الهجرة الأمريكي يسمح للوالدين الذين لديهم الجرين كارد أن يقوموا بلم شمل الأبناء المتزوجين سواء فوق أو تحت 21 سنة فقط. متى ممكن لهم لم شمل الأبناء المتزوجين؟ عندما يتحصلوا على الجنسية الأمريكية، أي عندما يتحصل الوالدين على الجنسية الأمريكية ممكن أن يقوموا بلم شمل الأبناء المتزوجين. إذن وضحت لكم النقطة المهمة لأجل الاشتغال عليها كإجراء قانوني محترم لأجل لم شمل الإخوة في أقرب وقت ممكن، ولتسريع المعاملة ممكن. وهذه المعاملة يشتغل عليها المهاجرين الذين لا زالوا أصلا لم يبدأوا بتقديم معاملة طلب لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، لأنه في حالة المعاملة هي مقدمة لدى دوائر الهجرة بأمريكا، فلا ينفع أن نقدم مثلا للوالدين ثم يقوم الوالدين من بعد بتقديم معاملة للأبناء أي إخوتكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن هذا الإجراء هو مخول للمهاجرين الذين لديهم الوالدين لا زالوا على قيد الحياة. ونؤكد كذلك على نقطة مهمة، بأن هذا الإجراء نعتبره إجراء كبديل عن الإجراء الذي يستغرق مدة طويلة للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه لم شمل الإخوة على العموم يظل من بين المعاملات التي تأخذ إجراءاتها وقتا طويلا، ونزيد عليها لم شمل الأبناء المتزوجين كذلك يأخذ وقتا طويلا كإجراءات. وكذلك نقطة مهمة بالنسبة للمهاجرين الذين ليس لديهم الوالدين، فهؤلاء غير معنيون بهذا الإجراء الذي فصلنا في حيثياته وكيفية الاشتغال عليه، لأنه بدون والدين لا يمكنكم أن تشتغلوا على تسريع إجراء لم شمل إخوانكم بالولايات المتحدة، وسوف تشتغل على المعاملة كالمعتاد، أي تقوم بالتقديم لهم عن طريقكم، وهذا سوف يسير بالمعاملة إلى طريق طويل، أي أن الإجراء سوف يأخذ منحى أطول لسنوات عديدة موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وسبق أنني وضحتها لكم 14 سنة، ممكن أكثر بسنوات قليلة. وننصح كل من يريدون لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أن تنظروا إلى الطريق السالك الغير المعرقل، تنظروا هل الوالدين لا زالوا على قيد الحياة بنعم أو لا. في حالة أن الوالدين أكيد أحياء قدموا لهم إجراء لم شملهم بأمريكا، وعندما يصلوا إلى الولايات المتحدة أكيد سوف يشتغل الآباء على إجراء مهم، وهو لم شمل
أبنائهم الذين هم إخوانكم. هذا هو الحل لأجل تسريع معاملة لم شمل إخوانكم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا بالنسبة للم شمل الإخوة عن طريق الوالدين تأخذ سنوات قليلة، عكس لم شمل الإخوة أكيد يأخذ وقت طويل. إذا كل شيء واضح، فقط عليكم وضع النقاط على الحروف. تنظروا إلى الشروط المتوفرة فيكم، وتنظروا إلى هل ممكن أنكم تقدموا عن طريقكم أو عن طريق الوالدين إذا هم على قيد الحياة. إذا هذه هي المعاملة للم شمل الإخوة لأجل التسريع. كما ذكرنا لكم، قد تخدم فقط شريحة منكم ولا تخدم الشريحة الأخرى منكم، وهذا مرتبط فقط بالوالدين، هل هم على قيد الحياة أم هم ليسوا على قيد الحياة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم عن تسريع معاملة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.